أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور العفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الحافظ الرافع، المعز المذل السميع البصير، الحكم العدل اللطيف الحبير، العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد، الحق الوقيل القوي المتين، الولي الحميد المحصي المبدي المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد، القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعال، البر التواب المنتكم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع العلي المعني المانع الضار النافع النور الهادي، البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.